يا علي كوبي الحالة تي سويت يا علي ما تهترش معايا تفهم هكذا يا علي تتدرجوا ورا الثورة دايرينها باشا خداعين منافقين alors on est là l'espoir nous y permet تي باس تي كروا وكل شو الريح اللي يجي تجي معاه بني وي وي بني وي وي وصلتوا للزيرو هاي وصلتوا لي انتم خداعين منافقين يا علي شوف الوجه الصحيح تاع المنافقين سكاج زعما يصلوا في الطريق وكامل مؤمنين لا اله الا الله تعرف لا اله الا الله انت والله ما انا منكم ما تزوروا كاع الاولياء الصالحين البار موجود خلونا نشوف البار الان هو اللي راح يحكم البار راح يحكم الزفلة والمراء Bien sûr, je suis vraiment très fier d'être ici aujourd'hui à la maison de notre rebelle Matoubi Ounas. والله ما انا منكم ما تزوروا كاع الاولياء الصالحين. Bien sûr, je suis vraiment très fier d'être ici aujourd'hui à la maison de notre rebelle Matoubi Ounas. J'étais vraiment très heureux les gens هذو ما كامل اللي برا après 20 ans الناس كامل اللي تفكروا معناتها صح مد ان ميساج مليح اللي لازم علينا احنا نتبعوه. هاي يا سيدي بلاد كل البيعي خداعين منافقين